ديال البطاطا والفرomage راه كيجيو بيان كونستيون، كيجيو مقرملين. كديروهم دي ساندويش، كديروا معاهم واحد لاصوص طوماط، كتشدوا لاص هادو كديروهم في وسطهم بحال هكا وكتاكلوهم بالصحه والعافيه. هنا باش غادي نصاوبوا العجينه ديالنا اللي غادي نصاوبوا فيها ديك البطاطا باش نقليوها. كيخصكم تصاوبوا العجينه بالخميره. جو في ميتر اون بون كويير دو ليفور، معلقه كبيره ديال الخميره. غادي نديرو الطحين، غادي نديرو بعدا تحميره. on va mettre de piment rouge تحميره، un petit peu de poivre, غنديرو الثومه، de l'ail، شويه ديال الخرقوم، un peu de curcuma، juste une petite cuillère du sel. On va mettre de la farine. On va tout mélanger. On va rajouter de l'eau. غادي نزيدو عليها الماء. كتجي بحال داكشي ديال لي بيني، كوم لي بيني. وغادي تخليوها تغطيوها بالسوليفان وتخليوها تخمر. On va la couvrir. On va la laisser monter. غتبقاو تدوروا مزيان حتى كلشي يتخلط. غادي نزيدها شويه الماء، ما خصهاش تكون ثقيله بزاف. ما يبقاوش عندكم دوك الحبيبات ديال الطحين، خصها تكون بحال الشكل ديال لي كريب. غنزيد واحد شويه. هلا دابا صافي. فوالا غيكون القوام ديالها بحال هكا. غادي نديروا البطاطا، غادي تسلق في الماء مع شويه ديال الملح بالقشور ديالها. فوالا من بعد ما تسلقوا البطاطا في الماء غتحيدوا لها القشور ديالها. vous retirez la peau de pomme de terre, vous les écrasez, les râpez comme ça. بقاو طحنوهم بهاد الماكينه، حكوهم بحال هكا بحال هكا باش يعطيكم هاد القوام هذا. comme ça vous avez ce résultat. من بعد ما طحنا البطاطا راه كتكون ناشفه، ما كتكونش فازقه. voilà mes pommes de terre, ils sont bien secs, ils sont pas mouillés. je vais rajouter un œuf. غنزيدو واحد البيضه. غادي نديرو القزبر ومعدنوس، دو سيل، ملحه، تحميره، بيمون روج، ثومه، دو لاي، كومان، الكمون، كركما، الخرقوم، un petit peu du poivre. On va tout mélanger ensemble. et du fromage râpé. والفرomage بغيتو ديروا دوك المكعبات ديال الفرomage كيري، بغيتو تزيدوهم زيدوهم. et on va tout mélanger. on va le laisser au frigo jusqu'au le temps de cuisson. غادي نخليوهم في الثلاجه حتى نبغيو نطيبوهم، نديروهم كويرات. غنديرو un petit peu de piment. le piment ça dépend du goût، ديروا على حسب الذوق ديالكم الحرور.
faut bien mélanger pour rentrer bien les ingrédients, les épices, comme ça. Après on va les mettre, نبقاو نديرهم غريسات بحال هكا. Et on va les mettre au frigo jusqu'au temps de cuisson. غديرهم في الثلاجة وتخليوهم حتى تبغيو طيبوهم. Voilà, moi j'ai déjà préparé la farine pour les plonger comme les beignets. انا وجدت ديجا الطحين، راني وريتكم كيفاش غتصاوبوه. الى الملتقى. شاده راسها. quand je les sortis du frigo ils sont vraiment bien شادين راسهم, ils sont bien solides. Ça c'est de la levure avec la farine que j'ai laissé reposer pendant 2 heures. Maintenant on va les plonger comme les beignets. On va essayer d'enlever l'excédent. نحيدو هذاك الزايد. On les met dans l'huile. راه كيجيو زوينين. حنا راه دوزنا بهم رمضان كله، حتى في الايام الاخرى ديروهم للدراري، راه كيعجبوا الدراري. كديرهم دي ساندويش مع الطماطم، الزيتون شويه هكا، وحطوهم في الورق النشاف. هزو بالوحده بالوحده عندكم تحرقوا غير بشويه. هذيك الفرشيط اللي كتهزوا بها الطحين ماشي هي اللي تحطوا فوق الزيت، سيروا معاهم غير بشويه. خرجوا الدراري من الكوزينه ما يجلسوش معكم ملي كتكونوا كتقليو هادشي ديال الزيت، راه كيجيو مقرمشين، كيجيو زوينين.